السلام عليكم يا أوفياء القناة. اليوم مونديال 2026 كيشعل مع ماتشات من الطراز الرفيع. غادي نهضروا على قطر ضد سويسرا، والماتش اللي كيتسناه كلشي، أسود الأطلس ضد السامبا البرازيلية. تخيل معايا الحماس. البداية مع قطر اللي غادي تواجه سويسرا في ستاد ليفي بكاليفورنيا مع 8 ديال العشية بتوقيت المغرب. أول ماتش لقطر برا أرضها في المونديال، والضغط كبير على بطل آسيا. الإكوادور معروفة بالدفاع الحديدي ديالها، مركاو عليهم غير خمسة البيوت فقاع التصفيات. كيعتمدوا على تنظيم محكم ومرتدات سريعة بقيادة القناص إينير فالنسيا، فرقة صعيب تمركي عليها. أما كوت ديفوار فكيمتازوا بالقوة البدنية والمهارة في الهجوم، كيركزوا على التحكم في الوسط بفضل كيسي وسانغاري، وعندهم أجنحة سريعة بحال أماد ديالو اللي كيقدر يحل أي دفاع. الماتش غادي يكون فيه صراع بدني كبير. التوقع ديالي هو سويسرا غادي تقدر تربح ب2-1 بفضل الخبرة ديالها، ولكن قطر ممكن تدير المفاجأة فاش تكون الكورة عند عفيف. وانتوما شنو بان ليكم؟ وندوزو دابا لقمة السهرة، المغرب ضد البرازيل في استاد ميتلايف بنيوجيرسي مع 11 ليلا بتوقيت المغرب. إعادة لماتش تاريخي بين رابع العالم والبطل التاريخي. السويد ولات كتلعب كرة هجومية وممتعة، كيعتمدوا بزاف على الثنائي الخطير يوكيرياس وإيزاك. الخطة ديالهم هي الضغط العالي واستغلال المساحات في دفاع الخصم، هجوم كاسح. أما نسور قرطاج فكيعتمدوا على bloc دفاعي منظم بزاف وصعيب يتفك. تونس كتلعب بالصبر وكتسنى أنصاف الفرص فالهجمات المرتدة باش تخطف الماتش، دفاعهم هو الساروت. أسود الأطلس مع وليد الركراكي غادي يعتمدوا على النية والدفاع الحديدي. نقطة قوتنا هي ال bloc الدفاعي اللي صعيب يتفك، والمرتدات السريعة ديال حكيمي وزياش. راس لافوكا عارف خدمته. توقعي لهاد الماتش هو التعادل 1-1. البرازيل غادي تضغط، ولكن القتالية ديال الدراري غادي تدير الفرق، وإلا خطفنا شي مرتدة راه الرباح ممكن. ديما مغرب، الكاس مغربي. خلاصة القول، هاد الليلة المونديالية غادي تكون عامرة بالتكتيك والقتالية. كل منتخب باغي يثبت الوجود ديالو في هاد العرس العالمي الكبير. كورة ما فيهاش فرقة صغيرة. كتبوا لي التوقعات ديالكم لهاد الماتشات بجوج في التعاليق. شكون اللي غادي يماركي الأول، المغرب ولا البرازيل؟ خليونا نتناقشوا شكون الفرقة اللي فاجأتكم كتر. ودايما كنذكركم، هاد التحليلات راهي غير اجتهادات تقنية، وممكن تصدق وممكن لا. الغيب كيعرفوا غير الله سبحانه وتعالى، احنا غير كنحللوا كورة. سبحان الله. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش جيم واشتراك باش تدعمونا نزيدوا للقدام، وكتبوا الكاس مغربي في التعاليق باش نعرفكم أوفياء حقيقيين. تهلاو في راسكم، تفرجوا وتمتعوا بكورة، ونشوفكم في الفيديو الجاي. سلاو.